السلام عليكم، اهلا بيكم. وبيراميدز يكبد الاهلي اول هزيمه ليه في الدوري، عشان الاهلي ما يعرفش ياخد الدوري لا هزيمه. ولكن وحط تحت ولكن دي كلام كتير قوي قوي. مبدئيا انا مستغرب من بعض الجماهير النادي الاهلي اللي شويه ريح اللعيبه شويه يا كولر، شويه ازاي بتريح اللعيبه يا كولر، شويه ازاي ده يلعب، ازاي ده ما يلعبش. طب سيب شريف شويه يمكن ياخد لقب الهداف، لا طلع شريف مش حلو. عايزين مهاجم، عايزين مدافع. الشناوي ما ينفعش يمشي، النهارده الشناوي غلط، لا لازم يمشي. في ايه يا جماعه؟ في ايه مالكوا؟ في ايه؟ مفيش حد بيعمل كل حاجة وبياخد كل حاجة وبيحقق كل حاجة. وهات أي مثال في الدنيا مش هتلاقيه حد يعرف يعمل كل ده. لازم تبقوا أهدى من كده من شوية. ماتش في دوري خلصان، في بطولة خلصانة، ممكن نتفق ونختلف ونقول كولر كان ممكن يعمل كده في ماتش الحرس اللي لعب بيه أساسي بالفريق أغلب الفريق عكس بيراميدز. ماشي قول كده. لكن تطلع تنتقد وتهاجم المدرب او تنتقد لعيبه او مش عارف تعمل ايه؟ في ايه؟ امال لو كان ماتش مهم، امال لو كان ماتش مصيري. بيراميدز لعب بتشكيل اساسي. بيراميدز الشوط الاول كان كتله من النشاط، كان بيحاول يعمل اي حاجه علشان ما يستقبلش هدف، وفي الاخر جاب هدف عن طريق الخطا، عن طريق محمد عبد المنعم. اللي بيراميدز اغلب خطوطته كان بره ال 18 مش جوه ال 18. تصويبه محمود صابر الصاروخيه اللي الكل وقف يتفرج عليها، اللي كانت دخلت كانت تبقى لوحه فنيه جميله لمحمود صابر. وبعدها مصطفى فتحي بيشوط الكوره، بيركن الكوره بشماله عشان تيجي في العارضه، ويبقى عرضتين في الشوط الاول. الاهلي ضيع هدفين في الشوط الاول، ولكن ما كناش حاسين ان الاهلي خطير قوي او شرس قوي في الشوط الاول. محمد مجدي قفشه اللاعب اللي كتير جدا انتقدوه الفترة الأخيرة، بقاله آخر فترة بدأ يرجع لمستواه شوية، وبدأ يكون حلو وقوي وشرس. وحط تحت كلمة شرس دي 50 خط، إن قفشه عمره ما كان شرس. قفشه دلوقتي بنشوف آخر كام ماتش بيرجع ويعمل تاكلينج ويقطع كورة ويبدأ هجمة، وبدأ تحس إن هو بقى أسرع. وهو ده الميزة في اللاعب، إن هو شايف إن هو أثر في حق نفسه فيلحق نفسه. وإن كنا شدنا بقفشة فهنيجي لتاني شخص اللي كنا بنشيد بيه من سنتين وسنة ونص إن هو مجتهد ويلعب في أي حتة وراجل، ولكن فاقد الشغف. طاهر محمد طاهر، قل لي مالك في إيه؟ لا بجد أنت في إيه؟ أو أنت عاوز إيه؟ أو أنت فاقد الشغف ليه؟ يعني أنا هعمل إيه بواحد بيلعب ماتش حلو كل 10 ماتشات؟ هعمل ايه بواحد بيعمل لي دور مؤثر في ماتش كل 10 ماتشات؟ انت النهارده في الشوط الاول ما بتعملش حاجه. لا حرفيا انت ما بتعملش حاجه، حرفيا احنا كنا ناقصين. ده انت كمان كان عليك عيب اكتر، ان كريم الدبيس الشاب الواعد اللي هو بيلعب مكان معلول انت اللي تشيله، انت الخبره، انت اللي تساعده. لا انت كنت معريه تماما في الشمال، كنت معريه. لا بتهاجم ولا بتدافع، او بمعنى صح لا عارف تهاجم ولا عارف تدافع. الولد الصغير كان بيحاول من نفسه يعمل كذا حاجه في الشوط الاول، هجوميا اكتر من دفاعيا. مش فاهمك بصراحه، مش فاهمك ومش لاقي مبرر للمستوى اللي انت فيه. يعني محمد شريف النهارده ما عملش حاجه، لكن محمد شريف من الماتشات القليله اللي كنت بشوفه بيتحرك بره ال 18 جوه ال 18 يمين وشمال، كان بيتحرك عاوز يجيب جون. هو ما عملش حاجه بس عايز يجيب جون، هو ما شاتش كوره بس عايز يجيب جون، فكان بيتحرك. انت عملت ايه؟ كريستو انا مش عارف احكم عليه. هو لاعب مهاري جدا ولاعب حلو جدا، لكن تحس ان هو عاوز يتحرر من طلبات كولر. هو الراجل عاوز يركز قدام بس، الراجل عاوز يخلي تركيزه كله قدام، وده ما ينفعش مع كولر. كريستو يجي منه طبعا، يجي منه. احنا بنتكلم في واحد من افضل الشباب المواهب الشابه في افريقيا، وبنتكلم في لاعب مستقبلي جامد جدا جدا جدا، لكن لسه محتاج يخشن شويه زي ما بيقولوا وينشف شويه، ويشوف امتى يلم وامتى يباصق وامتى يرفع.
لان هو ساعات عاوز يلم بس عارف ان كولر على الخط وجنبه فما بيلمش فبيباصي خلاص. لا ما ينفعش. لكن كل ده هيتحل اكيد. لكن طاهر محمد طاهر انا مش عارف انت عاوز ايه. محمد فخري يعني محمد فخري كنت بدافع عنه زمان لما جه من المحله، وكنت بعتبره واحد من احسن المواهب اللي ممكن تعمل حاجه مع الاهلي، وان ممكن هو ده حسام عاشور الجديد بتاع الجيل ده. هو الشاب اللي طلع وسط جيل قوي وهيبقى معاهم وهيبقى يستمر كمان بعد ما يخلصوا اعتزال. لكن انا محمد فخري دفعت عليه مره واثنين وثلاثه، ولكن كل مره بيثبت لي ان هو اقل من انه يلعب مع النادي الاهلي. حتى في ماتش الزمالك كان بيقطع كور كتير لكن يبوظها بباص غلط. كان هو وديانج في الشوط الاول كانوا مبهدلين الدنيا باصات غلط قدام الزمالك. لولا ان الزمالك ضعيف فنيا في المباراه دي كان ممكن ياكل على قفانا عيش، على قفا محمد فخري وعلى ديانج في الماتش ده. فانا مش عارف. في فرص اوكا الراجل لعب ماتشين ثلاثه اثبت نفسه، برضو ليه ما لعبش؟ خلاص انا الراجل لعبته مره واثنين وثلاثه ما عملكش حاجه. اوكا جه لعب مره واثنين اثبت لك في الماتش والاثنين هو قدها، خلاص ادي الفرصه اللي يستحق. ما كانش مستاهل فخري يلعب الماتش ده، لكن شفته انا بنتقد اهو لكن مش بهاجم. بنتقد في ماتش ليه عيوب وليه حاجات كويسه، ولكن في نفس الوقت بنتكلم في ماتش خلصان، في بطوله خلصانه. الشناوي غلط في الجون التالت، غلط في الجون التالت، هتبحه؟ طيب عرفت منين ان هو في دماغه ان هو عاوز يحترف خلاص، مبقاش في دماغه ان هو يقف جون فمش مركز قوي يلعب مع الاهلي ليه بترسم كل ده؟ خلاص غلط غلطه. هو عمره ما غلط قبل كده؟ لما رفض بيراميدز من سنتين، من 3 4 سنين، ما غلطش ساعتها في ولا كوره؟ ليه دايما سوء النيه والهجوم والكلام ولازم انا الفت الموضوع؟ الكلام ده غلط، الكلام ده مش صح. النهارده مصطفى فتحي بيعمل مباراه من احلى مبارياته اللي لعبها مع بيراميدز. ما عملش خطوره كبيره قوي، ولكن كفايه ان طول ما الكوره معاه لازم لاعب واثنين وثلاثه عليه، وكان بيعرف يعدي من واحد، لكن بيلاقي دايما قدامه على طول محمد عبد المنعم اللي كان واقف صد خرسانه لمصطفى فتحي. ولكن طالما جبنا سيره عبد المنعم فيجي السؤال تاني، امتى هتهدى عن نفسك شويه؟ انت امكانيات احسن مدافع في مصر واحسن مدافع في افريقيا، وده بدون مجامله. واللي شايف ان انا بجامله عشان هو اهلاوي يبقى هو كده غلطان. احنا بنتكلم على كواليتي مدافع ما جاش من 20 30 سنه. بنتكلم على كواليتي مدافع احنا ما شفناهوش، ما شفناش. احنا ده كنا بنشوف اللمسه الحلوه في عماد النحاس، في وائل الاباني، في هاني سعيد، لكن ما شفناش اللمسه الجميله. المدافع لعيب كوره بيفكر الاول قبل ما يقطع، قبل ما يباصي، قبل ولكن مشكلته انه عصبي. يعني في كوره في اخر 5 دقايق عمل فاول مع ابراهيم عادل، طبطب عليه ومشي. الله، يعني انت عشان عارف ان انت عليك انذار وممكن تطرد فبيت هادي؟ اذا انت بتعرف تتحكم في اعصابك ما تخليش حد يستفزك بسهوله، ما تخليش اجواء الماتش تستفزك. انت كنت بطل قدام الوداد، كنت هادي وراسي وانت اللي جبت الجون. خليك دايما ثابت على موقفك، ثابت على ان انت عارف تمتص الغضب. كريم الدبيس هو لاعب واعد ولاعب قوي حلو جدا، ولكن محتاج وقت، وصعب بصراحه ان انا ارميه في ماتش زي ده. كان صعب. لو هجيب خالد عبد الفتاح يلعب شمال بدل معلول هيبقى احسن من العب الدبيس في ماتش زي ده، عشان صعب عليه. عندك واحد باك يمين بتاع بيراميدز الشيبي بسم الله ما شاء الله سريع جدا جدا، سريع جدا، غير مصطفى فتحي. فصعب انك تعمل ده. غير كمان ان فخري لقاي كان كل ما يستلم الكوره بيروح لليمين اكتر من الشمال. مروان عطيه النهارده كالعاده مستوى كويس جدا. التشكيل انا كنت يعني والله انا قبل الماتش بهزار بقول احنا لو شلنا 3 يبقى كويس، لو شلنا 3 يبقى كويس بالتشكيل. بادئ بخير فتاح والدبيس وفاخري مع مروان وقفشه. طب خليها اوكا وطاهر وكريستو مع بعض، ما يلعبوش مع بعض قبل كده تقريبا، والاثنين اصلا مش في احسن حالاتهم مع الاهلي الفتره دي. فانت ضيعت على نفسك شوط كامل.
هتقول لي ما الشوط الكامل اللي دخل فيهم جون بس ذاتي، لكن الشوط التاني لما صلح الدنيا جه فيه جونين عادي. ما بتحصل. الاهلي ضيع كتير في الشوط التاني، الاهلي وصل كتير جدا في الشوط التاني، لكن ما كانش فيه توفيق، والوقت ضاع بطريقه هبله ومستفزه من بيراميدز في الشوط التاني يعني. اللعيب مصاب وبعد ما خف والحمد لله وهنلعب صفر يا ابني دقيقه بريك. طب ما هو طب احنا كنا واقفين اصلا. ده احنا اصلا اول ربع ساعه اصلا اول تلت ساعه ما لعبناش 5 دقايق على بعضها، فحاجه غريبه يعني. بس حسين الشحات لو مش هو اللي كان المفروض يلعب بضربه الجزاء يتعاقب. هو خد الكوره انا هشوط، لا معلش انا حلمت ان انا لازم اشوط ضربه جزاء النهارده، ده ما ينفعش. واعتقد ان كولر اللي هو مش مترتب اللي هو يشوط هيعاقبه، ان العامل ما كانش ينفع. وسع يا عم انت الحاج انت وهو، انا اللي هشوط وسع، ده غلط. سيبك بقى هو حطها جول ما حطهاش جت في العارضه، ده غلط ما ينفعش. الشوط التاني احمد عبد القادر عمل ربع ساعه عالميه، وفي نفس الشوط عمل نص ساعه ما ظهرش تاني. هو ده احمد عبد القادر مع الاهلي، سبحان الله ما بيتغيرش. يعني احمد عبد القادر ممكن في ماتش يعمل لك كل حاجه وفي نفس الماتش يبوظ لك كل حاجه. يعني اللمه اللي خد بيها الشيبي دي على 18 ودخل جوه، طب ما تباصي، بتركي ليه؟ ما تباصي، والله لو بصيته جاب جول هتبقى احسن، هتبقى احسن من الشوطه. عملت كل حاجه ولميت واحد واثنين وجريت ديانج وطاهر وشريف داخلين لك جوه ال 18 جوه ال6 يارده ولوحدهم. مش لازم انا اكمل السمسميه اللي انا عملتها، عارفين ان انت بتاع سمسميه، بس مش لازم اعمل كل ده. الشحات لما نزل عمل خطوره، لكن احمد عبد القادر في اول ربع ساعه في الشوط الثاني عمل كل حاجه. رأفت خليل لعيب حلو، يديله فرصه يمشيه اعاره. القندوسي انا مش مقتنع بيه ككولر، خلاص اوديه اعاره. القندوسي لاعب لا غنى عنه في الاهلي، لكن لو انا لسه مش عارف اوظفه بالطريقه اللي ترضيني انا ككولر، خلاص اوديه اعاره ينشف شويه، يتعلم يدافع شويه زي ما انت عاوز، بس ما مشوش بيع. القندوسي كريستو لو انا شايف ان هو لسه مش جاهز يلعب اساسي مع النادي الاهلي اوديه اعاره. ما تكسفش من حاجه، توصف اي حد، انت ما تخافش مين ممكن يحفل ده. انا جبت صفقه وباظت يا باشا، ما يبوظ. انا اهم حاجه عندي البطولات، اهم حاجه عندي ان انا بنافس على الالقاب وباخد بطولات. ان شاء الله العب باشباح، مش فارقه كل ده. طاهر ابيعه، محمد شريف يا احتياطي تالت يا اما اعاره. لازم اجيب مهاجم بقى قناص، مهاجم اجنبي. لو هبيع الشناوي ابيعه واستفاد بال8 مليون دولار اللي جايين واجيب بيهم مهاجم صح. ومفيش حارس يملى العين بعد محمد الشناوي، اصلا هو في الدوري. وشوبير كويس، ما قالش لا الراجل بيلعب بيبقى كويس، ومخلوف كويس، وعادل لطفي ممكن يلعب. واظبط اموري ابيع الشناوي لو هبيعه، لو هو عاوز يمشي خلاص شكرا مع السلامه يا عم، قضيت معانا احلى سنين عمرك، مع السلامه اتفضل امن مستقبلك، وانا بفلوسك اجيب احسن مهاجم، واجيب صانع العاب، واطلع قندوسي اعاره، واخلي قفشه احتياطي صانع العاب ده، واخلي كهربا يبدل مع المهاجم ده، او اوظف كهربا حاجه تانية ويشوف الاحتياطي بتاعهم. صلاح محسن اللي جاي ده امكانياته حلوه، بس دماغه مسوحاه زيه زي صالح جمعه. انا واثق ان كولر ان شاء الله لو صلاح محسن خلاص هيلتزم في الملعب اكتر، كولر هيطلع نسخه مرعبه من صلاح محسن. لان صلاح محسن مهاجم حلو قوي، بيعرف يعمل كل حاجه بالكوره، بيعرف مهاري قوي، رأسيات حلوه وشويط وبيجري. حسام حسن بتاع سموحه انت دلوقتي مش محتاجه خلاص. ما هو يا شريف احتياطي ثالث للمهاجم اللي جاي، هو يا شريف. وانا من وجهه نظري شريف، لان شريف موفق، شريف بيعرف يجيب اهداف من جوه ال 18 كويس. امشي طاهر اعاره، قندوسي اعاره، عبد القادر لو هجيب وينج، مع ان عبد القادر حلو ممكن يلعب يبقى احتياطي. لو همشي الشناوي هشوف عادل لطفي ولا شوبير. اشوف باك شمال محترم بقى يجي
يريح علي معلول شويه، لان علي معلول خلاص بيخلص. شوف بقى فتوح هيعرف يجي ولا لا، شوف كريم حافظ بتاع بيراميدز ولا محمد حمدي بتاع بيراميدز ممكن يجي. نشوف لو الدبيس هو هيلعب خلاص اديله فرصه، محمد شكري بتاع سيراميكا اديله فرصه. لازم الماتش ده والماتش المصري جاي في الدوري انا بظبط اوراقي للسنه الجايه، وبعرف مجلس الاداره احنا اجتهدنا وخدنا كل البطولات في السنه دي، ولكن في نفس الوقت لازم يحصل بعض الغربله علشان اقدر اكسب كمان وكمان وكمان. انت السنه الجايه كاس عالم وغير افريقيا، غير الدوري السوبر الافريقي الجديد اللي عايزين اللي هيتعمل ده بال10 فرق، غير الدوري المصري، غير كاس مصر، غير كاس الرابطه اللي هتلعب. فانت عندك مواويل يابا، عندك مواويل، فلازم يبقى عندك فريق واتنين جاهزين. مبروك لبيراميدز، مباراة الشوط التاني شبه ما هجموش هجمة واحدة بس جابوا بيها الجون التاني، التالت ده كان جون كوميدي كده مش شناوي، ولكن عملوا مباراة المطلوب منهم طلعوا بيه، كسبوا مكسب ما كانوش يحلموا ان هم يكسبوه 3-0 قدام الاهلي في بطولة خلصانة. هارد لك للنادي الاهلي، المكسب الوحيد اللي فيه ان انا قيمت اللعيبة، انا عارف ان هي مش هينفعش تكمل معانا، سواء طاهر فخري، لو همشي قندوسي، لو الشناوي خلاص هيمشي. بس كان معكم احمد عادل، ولو وصلت لحد هنا سعادتك ما تنساش اللايك والشير، والنبي بلاش يا جماعه عشان في ناس تقول لي ايه انا شفتك امبارح وانت بتتكلم في الفيديو وقلت كذا كذا كذا. طب ما تعمل لايك يا عم، مش والله مش بفلوس والله، بس حسسني ان انا بقول كلام صح، اي حاجه يعني حسسني ان انا موجود معاك. سلام.